وما احسب. الحين اسويها يا حبيبي. okay. الله الله. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map ما دحوم KSA. يا هلا دحوم KSA، اول مرة اقول دحوم KSA صح؟ على طول ايه. طيب اليوم جايب لكم ب skin جوردن الطيار. طبعا كيف جبت هذا الحساب؟ الحساب هذا اعطوني اياه الموقع اللي طالع قدامكم على الشاشة، الموقع فيه حسابات عشوائية كثير، فاللي يبغى يشتري يروح يشتري، رابط في ال description. طبعا الحساب هذا الموقع هو اللي معطيني اياه، فمو بسالفة تفتح حسابات عشوائية وما ادري ايش طلع لي، لا الموقع معطيني اياه عشان اعلن هذا الاعلان اللي هو اذا تبغى تشتري منهم. طريقه الشراء مرة سهلة، شوفوا الفيديو اللي قاعد اشتري فيه، مرة سهلة، حتى يوصلك الحساب على طول على الايميل اللي حاطه انت اذا جيت تشتري. وفوق كذا ان اذا ما جاك على علبة الوارد عادية راح يجيك على بريد الكتروني الغير هام، مثل ما صار لي مرتين من قبل مع مواقع ثانية. فاذا ما جاك في علبة وارد راح تلقاه في غير الهام، اذا ما وصل لك اي شيء منهم راح تكلمهم على الموقع، تلقون تحت طريقة التواصل معهم، اتوقع تويتر وديسكورد شيء زي كذا. بس يعني حبيت اني اوريكم كيف طريقة الشراء عشان ما حد يجي يسالني كيف طريقة الشراء وما ادري ايش، وحطوا في بالكم ان كل حسابات عشوائية. فبسم الله خلونا نبدا في ال map. الله الله الله. طبعا كالعادة اللي يحب يحط كود يحط VSL، نزلوا الكود من 4500 واحد الى 1800 واحد، فاللي بيحط يحط واللي ما يبغى يحط لا يحط، مع السلامة. طيب يقول هذا كيف سواها هنا؟ وش؟ والله اول مرة اشوف زي كذا. لا هذا يكون في النص. yep okay. بسم الله. لا تنقز. لا تنقز. انا ما نقزت. اوه والله زحلقني على طول. زحلق. وش ال map؟ ال map المعلومية اسمه ال map Slide Run 2. yep، فهذا الجزء الثاني من slide، ما ادري وش ال1 هذا بس okay مع السلامة. لا كنت بجي. والله ما ادري شلون ما مت من الافخاخ، اقسم بالله. يا الله والله اني اسطورة. هذا ايش دحوم يعني قاعد اضحك عليك يعني ايش يعني؟ الله يسلمك. اما كذا yep تنضبط. ايه ايه ايه. لا عقابا لك. okay. اول شيء ما زحلقني، ثاني شيء رميتها دفتني على ورا. GG. والله رميتها مبكر والله، بس ما تنفجر. حاول يسار سلوم زيادة، انا قاعد اشوفك وين قاعد ترميها، قاعد ترميها على الجهة اليمين. okay. او ترميها يسار زيادة. ايوه. ايوه. اخيرا يا رجل. لا okay. بس صح طريقتي. ترميها ورا فهمت؟ رميتها تحت، والله من الغباء. والله ذي صعبة مرة. والله وين؟ شلون ارقى فوق؟ اوه اضبطت. وش سويت انت؟ اسمع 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 اسمع، بس ما جبتها، بس انا اضبطت. شوف شوف شوف، ارجع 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 ارجع، غلط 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 غلط. طالعني طالعني كذا. قريب والله. لم تزبط معنا. دحين دخل ثلاث مرات وما احسب. الحين اسويها يا حبيبي. okay. الله الله. والله يقوى سلوم. يقرح مصدف. يقرح مصدف. يوه. ايه ما مدينا نطلع. شكرا. الظاهر اني هوشت ما ادري ايش صار. اصبر هذه شلون طيب؟ بسم الله. اصبر. بسم الله. تروح تنتحر ايش تسوي؟ ها؟ What is this؟ What is this؟ والله ما في امل ارجع احاول. اذا قربت قل لي عشان اهوش الفخ اللي عندي. روح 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 دز دز. الله غيرا يا رجل. ليش كل شوي اموت؟ كل شوي يستقبلني ذا فخ. حلو طيب GG. لا بس مو تطيرني. لا مو تطيرني انت بعد. قربت. اما تو ما خلص. والله. اخر. اوه سويتها okay. لا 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 طيح نفسي طيح نفسي. الله عليك. okay. لو نفس الموضوع. يا شيخ. ايوه. 1 2 3 بسم الله. اوف اخيرا اخيرا يا رجل. نشوف هذه. بس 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 بس. قلت خلني اشوف بس. لا لازم في النص، لازم في النص. وخر. اي انا هوشت. ما انحشرت، ما يمديني انزل. شكلي اول ما ارقى. ايوه روح روح. اوه لا لا، اللي بعدها في تكمله بعد. في تكمله. الفوز قدامي خلاص. نشبت. وخر وخر. والله لا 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 والله شكرا شكرا. جلطة جلط والله شكرا. والله نشبت فوق ما ادري كيف. الله easy peasy. خبرة، اصبر، خبرة سنين. لا اوه يخرب بيتك يخرب بيتك. لا فخ فخ فخ. لا يقلعون كيف رحت انت اصلا؟ دحوم وش الافخاخ؟ والله فخ في كل مكان اقسم. فخ اذا وصلت فوق تدري. شوف شوف ترقب كذا. لا بس بدك توش بس. ايوه شكرا. ما ادري ايش قاعد تسوي، والله ما ادري ايش قاعد تسوي. ما سويت انت؟ يلا على راحتك على راحتك. هدي. ايوه ايوه هدي هدي. بس هنا الفخ. بس وقف وقف وقف. yep yep عارف. هي وجلك جلك جلك. لا قف. ايه ايه. لا تكفى لا تكفى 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 تكفى. خلينا نكمل تكفى. والله حرام بعد كل هذا. بعد ذاك التعب كله. والله بعد ذاك التعب كله. اخيرا. امشي امشي قبل ما يخلص ال map. وش ال map ال easy؟ ال map ال easy ها؟ ouch. easy. زرقت زرقت. easy easy دحوم easy. اخيرا 9. انتظرك ولا اخلص؟ لا انتظر انتظر. اتوقع هذا easy. سهلة سهلة مرة، كلها سيده كلها سيده لان اخر شيء، اخر واحدة. ايه اخر شيء وقف. هذه وقف عند هذا. من اللي قبلها من اللي قبلها. ايه انا اقصد عند الكفر الاخير وقف. فكرة انك تنزل، شفت؟ انقز على طول. انا ما يمديني انقز اصلا. الله سلوم؟ easy. عرقت والله ما شلون ضبطت. انقز انقز بس شوف، مو بتنقز اول ما تنزل، لا بعدها بجزء من الثاني عشان يعطيك نطه. ايوه نط فوق على اليسار. ايوه الحين على طول easy. بس easy نفس هذيك يا ابن حلال. فخ فخ دور. لا لا طحيت المغضب. ول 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 في نزله يا ساتر. روح روح روح. انا اروح استكشف الحين. انا وين رايحين احنا؟ والله ابد. اوه لازم تكون مزحلق. يا سلوم يا اخي. وشو؟ خربت علي. لا حول ولا قوة الا بالله. كل شوي خربت عليك انا. ابلع يلا ها ضبطتك. الحين ساعدتني. موجهة غلط وانا ارقى موجهة على الفخ. والله غبي. وقر. اخرت. اتوقع انك تنزل على طول. وش صار؟ وش صار؟ what what انت وصلت للهواء ولا ما وصلت للهواء؟ لا ذا ما جبته. لا لا تسمي map. والله سميه map بيجلط مو map بس. يا رب يا رب. شوف شوف تكفى. إيه. لا البونصر. طيب قبل لا تروح للهواء. okay خلاص جبتها easy. الله عليك. بريكات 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 بريكات. لا جالاك والله جالاك قسم بالله جالاك يا دحوم والله جالاك. يقلع عمرك وقف هنا عشان اصدق. وقف هنا وقف وقف بس وقف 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 وقف. راح راح امشي طيب. يا تكفون اخي. اخيرا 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 يا رجل اخيرا. سلوم اخيرا والله اخيرا 3 مرات. الله دقيقة سلوم عندنا عشان اخلص ال map. الله خلاص دامني فكني من الدنيا. اخيرا يا شيخ. ايوه انت بعد في كل شيء يا حبيبي. حبيبي كيف كيف؟ والله صعب ذا، لازم يكون على الطرف يمين. ها؟ ايوه. هذه سهلة ترى. وقف الحين، اذا وصلت لهناك وقف وانقز. ابغى اجرب الفخ ذا. زيي. وقف على هذه، انقز انقز. بسم الله. ايوه حلو. هدي هدي، ما يحتاج تسوي له اصلا. انقز. الله عليك. شوف شوف شوف. ايوه الله عليك. ما ادري شفت والله ما توقعت اني بجيبها. وانت نازل ارمى ها زي ال level الثاني تقريبا، بس لا بيرقيك فوق ال level انت. اوه 14 وحاطها عشان تسرقاها. ما ادري، صقعت في السقف اللي فوق. تبي انط؟ ابلك؟ Yep yep. اسمع، حاول انك توقف بس، انقز زي المرة الاولى، انقز وخليه يسقعك الجدار، انقز. ايوه بس وقف خلاص، انزل الحين هادي بس خلاص. وي وي اخيرا اخيرا. يوم قلت لي level صعب ترى ضيقت صدري، الله ياخذك. يا الله يا الله. بس تجي كذا؟ لا كان سبب ما ادري ايش. بعد هالتعذيب كله يقول هذا level 99 death run، يبغى نلعبه دحين. والله تخسي، والله تخسي. Know what to do؟ وي بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله المقطع عجبكم. اذا ما تنسون زر ال like، عجبكم المقطع. ما مرة طولنا فيه لدرجة انه ما بقى الا 25 دقيقة. فقناه دحين في ال description، كنت ما في ال description اللي يبغى يجربه وينجلط زينا يعني. وبس، تصبحوا على خير.